قدام ابني نازل ياخذ حقه، يشتغل بجنينته. سبت جمعة وسبت بينزل يشتغل، وشوف على مديرة أعمالها شو عم بتقول، عم بتغوص له 3 ساعات ملطبة، لا ملطبة بجنينة، عم يشتغل والله بيشتغل، والله عم بيشتغلوا له حق عندهم. في حرامي بفوت بيسرق بيديه، وين الفيديوكارتات؟ وين إذا بتدوس على الأرض بتزمر، وين الكاميرات؟ ليش تعطلني بهاي الليلة؟ ليش؟ ليش الحرامي حرامي بيعرف الضوء وينه؟ بعدين عم يقول قتلته بغرفة البنات. كيف لقوه بالمطبخ؟ كيف لقوه بالمطبخ؟ أنا جيت هون شفته، لقط الكرسي دغري لأشبقه، سحب علي الفرد. حط الكرسي بأرضك، حط الكرسي بأرضك، كب الكرسي لهونيك، ليك جزدان بإيده شفته؟ فوت لجوا، لحقني لجوا، اعطيني مصاري، اعطيته مصاري من الجاكيت. وين الذهب وين الذهب؟ ما تجبرني اذيك استاذ فادي، عيط لمرتك هلا، جيب مرتك هلا. اجى احمد قال لي، انا كنت عم جيب الفرد، قال لي حوفت على اوضة الاولاد، ساعتها انا جنيت خلص. رحت عليه كاميكاز، بدي شقفة وتشقيف يعني، حتى لو بده يقوصني. اللي مرقنا فيه كتير صعب، وهلأ بعتقد وقت إنه أبقى مع عائلتي مش أكتر.